يا رب الانشقاق في الكنيسة ألم بتعيشه الكنيسة من زمان وجه، وكل يوم أكتر من يوم عم توعى كنيستك قديش الألم اللي عم بتعيشه موجع. ربي اليوم كنيستك عم ترجع من جديد تلتقي، تتلملم. كنيستك من جديد عم تجمع أبنائها. مشوار الوحدة طويل، والشوق للوحدة بده رجا وبده صبر وبده توبة. أعطينا ربي كل يوم أكتر من يوم، وكل ساعة أكتر من ساعة، وكل دقيقة أكتر من دقيقة، نحن وعم نعيش ألم انقسامنا، نعرف إنه أنت الثالوث الواحد رح تنتصر وراح توحد المتشتتين رغم اختلافهم، رح توحدهم بوحدة الحب، بوحدة السلام.